عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم الفيديو مغاير على اللي كتشوفوا. اليوم غادي نصايب الدجاج البلدي. هاد الدجاج تبارك الله انا اللي ربيته تكبر ما شاء الله، كياكل الشعير والذرة والخبز والسي كريم، وانا كنخلط هادشي كامل، تبارك الله تكبر. المهم انا الدجاج كنغسلوه بالحامض والملحه، كل واحد والطريقة ديالو في الغسيل. المهم انا هكا باش كنغسلو الغسله الاولى بالحامض والملحه، والغسله الثانية كنحكلو الهريسه مع الملحة، الهريسه مع الملحة عاد كنشلو، تيبقى بنين، كتكون فيه واحد البنه زوينة، كيحافظ على البنه ديالو. المهم الدجاج البلدي، الهدف ديالي انا من هاد الدجاج البلدي هو الريوسه ديال الدجاج البلدي. غادي نصايب لكم ان شاء الله واحد الوصفة اللي هي زوينة وكتخص العيالات، وصفه واعرة. المهم ان شاء الله انا دابا غنصايب الدجاج ونقاد ليه المسائل ديالو، وغنقول لكم بعد الراس اشنو غادي ندير بالريوسه ديال الدجاج البلدي. صافي من بعد ما طحنت، شنو طحنت هنايا؟ طحنت الروز وطحنت اللوبيا، وهاد التخلاط هذا غادي هاد اللوبيا والروز غادي نخلطوهم مع المخ ديال الدجاج البلدي. انا راه خدامه وكنتصنت للشيخ تبارك الله كي جات. شتو الوصفة؟ المخ ديال الدجاج البلدي، المخ ديال الراس ديال الدجاج البلدي مع الروز مع اللوبيا، كيعطي واحد النضارة للوجه ما شاء الله. ديروها وردوا عليا الخبار، زوينة بزاف.